السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف حالکم یا اخوانی و اخواتی؟ اسمی محمد اخلاق، انا بخیر والحمد للہ. ارجو ان تکونوا جميعا بخیر وصحۃ وعافیہ. اليوم ہوا یوم استقلال الہند. یوم استقلال الہند کہتے ہیں یوم آزادی کو. تحتفل الہند بیوم استقلالها في الخامس عشر من اغسطس من كل عام. يرفع الناس العلم الہندیہ في هذا اليوم. علم الہندی کہتے ہیں انڈین جھنڈے کو. تقام احتفالات وفعاليات مختلفة في أنحاء البلاد. يلقي رئيس الوزراء خطابا في هذه المناسبة. يشارك الطلاب في احتفالات يوم الاستقلال في مدارسهم. يتذكر الناس التضحيات الذين ناصلوا من أجل حرية البلاد. نفرح بهذا اليوم ونفتخر بوطنها ونتمنى لبلادنا الأمن والسلام والازدهار. كل عام والهند وشعبها بخير وسلام. ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله تعالى. مع السلامة، في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.